بصراحة يا نهاد، أنا كل يوم ببص من الشباك بلاقيكي واقفة بتنشري الغسيل، والجو كده بيقف كأن الدنيا كلها بتسكت. مش عارف ليه، بس بقول في نفسي هو أنا عايش هنا عشان أشوف اللحظة دي بس؟ أنا شاب صغير ولسه الدنيا قدامي، بس والله ما لقيت في قلبي مكان لغيرك. كل مرة أشوفك قلبي بيدق أسرع وعقلي يدوخ من التفكير فيكي. انت بتقول ايه يا ابني؟ ده انت اصغر مني بكتير. وبعدين انا مرات وليد صاحب ابوك، يعني الكلام ده خطر وما ينفعش يتقال اصلا. بس الصراحة كلامك لمسني. انا حاسة اني سنين طويلة عايشة من غير ما حد يكلمني كده. وليد دايما مشغول، وانا بقيت مجرد ست في البيت، ما حدش بيبصلي النظرة دي. أنا طول عمري عايش في الحارة دي، كل الناس عارفاني إن ابن حسين. بس من يوم ما وليد اتجوز نهاد وأنا دماغي اتقلبت. كل مرة أشوفها داخلة أو خارجة من البيت بحس إن قلبي بيدق بسرعة، وبحاول أقول لنفسي عيب يا محمود، دي مرات جارنا وصاحب أبويا. بس برضه مش قادر أبطل أفكر فيها. ساعات بقعد على السطوح أراقب نور بيتهم وأقول هو أنا ليه ضعيف كده؟ ليه مش قادر أمنع نفسي من التفكير فيها؟ يمكن عشان هي مختلفة. ابتسامتها بتخلي الدنيا تنور، صوتها وهي بتنادي على وليد يخلي قلبي يتحرك. حتى وهي مش واخدة بالها مني، أنا حاسس إني متعلق بيها لدرجة مخوفاني من نفسي. من يوم ما اتجوزت وليد وأنا بحاول أعيش وأرضى بنصيبي. وليد راجل طيب وبيصرف عليا، بس مشكلته الكبيرة إنه مش بيسمعني، مش بيقعد معايا. حاسة إن حياتنا بقت روتين، بيت وشغل وفلوس وخلاص. أنا ست عندي مشاعر وعايزة أحس إني مرغوبة، عايزة حد يكلمني بكلمة حلوة ويخليني أحس إني لسه عايشة. الغريب إني بدأت أخد بالي من محمود ابن الجيران، عينيه بتتكلم حتى من غير ما ينطق، وكل مرة يقول لي صباح الخير بطريقة مختلفة، بحس إن في حاجة ناقصة عندي بيكملها. أنا خايفة من الإحساس ده، بس مش قادرة أمنعه. نهاد، سامحيني إني بتكلم بصراحة، بس أنا مش قادر أخبي أكتر من كده. من أول ما شفتك وأنا قلبي مش في إيدي. كل مرة أقرب منك وأسمع صوتك بحس إني خلاص ضايع. أنا عارف إنك مرات وليد وإنك في مقام أختي، بس والله العظيم مش بإيدي. أنا بحبك بجد، مش حب لعب عيال ولا نزوة، لأ، ده حب مالي قلبي ومخلي حياتي ملهاش طعم من غيرك. لو بس تعرفي انت عملتي فيا ايه يمكن تعذريني. يا محمود، أنت صغير ولسه شبامك في أوله، وأنا مرات وليد، واللي بينا غلط. بس يا خسارة، كلامك لمس قلبي. أنا من زمان محرومة من الكلام الحلو، محرومة من الاهتمام، ووليد مش واخد باله خالص. أنا ضعفت يا محمود، وأنا مش عارفة ده هينتهي بإيه، بس اللي متأكدة منه إنك خلتني أحس إني ست من تاني. أنا اليومين دول مش مرتاح، في حاجة غريبة في البيت. نهاد بقت سرحانة كتير، ومحمود ابن الجيران بقي يدخل ويخرج كأنه واحد من البيت. أنا مش غبي، أنا واخد بالي إن في حاجة مش طبيعية. يمكن أكون غلطان، بس الإحساس اللي جوايا بيقول لي لأ، في سر كبير مستخبي. وأنا لو عرفت إن في حد بيقرب من مراتي والله ما هسكت. يا نهار أبيض! أنا من يومين شفت محمود واقف مع نهاد عند باب البيت، ومش عاجبني اللي شفته. أنا ربيته على الصح، بس شكله وقع في حاجة كبيرة. أنا لازم أوقفه عند حده قبل ما يضيع سمعتي وسمعة بيتي. إزاي يحب مرات وليد؟ دي تبقى فضيحة لو حد عرف. يا محمود، أنت هتودينا في داهية. محمود، تعال هنا يا ابني، أنا محتاج أكلمك كلمتين في السر. من يومين شفتك واقف مع نهاد مرات وليد، ووشك كان باين فيه كل حاجة. أنا راجل عشت كتير وفاهم نظرات العيون واللي بتخبيه، ومش عاوز أسمع منك إنك بتحبها. يا ابني، مرات جارك وصاحب أبوك، ووليد ده راجل جدع عمره ما قصر معانا. أنا ربيتك على الصح وعلى الخوف من ربنا. إزاي تدخل نفسك في سكة ضلمة زي دي؟ ده عيب وحرام وحيضيعك. اسمع مني يا محمود، الحب ده مش هيجيب لك غير وجع الدماغ وفضيحة للبلد كلها. ابعد قبل ما كل حاجة تتحول لنار تحرقك. أبويا، أنا عارف إن كلامك صح وإن اللي جوايا حرام وغلط، بس غصب عني يا أبويا.
أنا كل ما بشوف نهاد بحس إني بعيش، بحس إن الدنيا ليها معنى. عمري ما حسيت بالإحساس ده قبل كده. بحاول أبعد، والله العظيم بحاول، بس لاقي نفسي برجع تاني. أنا مش قادر أسيطر على قلبي. أنت شايفني ضعيف، بس أنا حاسس إني لو بعدت عنها هضيع أكتر. أنا مش عارف أعمل إيه، ولا عارف أسمع عقلي ولا كلامك. اللي جوايا أكبر مني. أنا ضايعة بين نارين، بين جوزي اللي المفروض أكون ليه وبس، وبين محمود اللي بجد خلاني أحس إني ست لسه مرغوبة. أنا عارفة إن اللي بينا غلط كبير، بس كل مرة يبصلي أو يقول كلمة حلوة قلبي بيرتعش. وليد مش واخد باله مني كأني مش موجودة، وده اللي خلاني أضعف وأفتح باب لمحمود. بس يا ترى هقدر أكمل في السكة دي ولا هتفضح وهخسر كل حاجة؟ أنا حاسة إن النهاية مش هتكون سهلة أبداً. نهاد، أنا عاوز أفهم إيه اللي بيحصل. ليه بقالي فترة حاسس إنك مش معايا؟ ليه عينيكي مش بتبص في عيني وأنا بكلمك؟ أنا مش غبي ومش هستنى لما الدنيا كلها تتكلم. في كلام بيجيني من بره وأنا مش مستعد أسمع حاجة تمس كرامتي. أنت مراتي، ولو فعلا في حاجة مستخبية عني قوليها دلوقتي. أنا عمري ما قصرت معاكي وفرشتلك الدنيا كلها، ولو كنت محتاجة أي حاجة كنت تقوليلي. بس لو اكتشفت إن في حد تاني دخل بينا، حتى لو كان محمود، والله ما هرحمه. وليد، انت عمرك ما سمعتني، عمرك ما حسيت بيا، عمرك ما سألتني محتاجة ايه غير المصاريف والبيت. انا مش محتاجة فلوس، انا محتاجة حب، محتاجة كلمة حلوة، محتاجة اعيش احساس اني ست، مش مجرد واحدة موجودة في البيت. محمود يمكن غلط انه قرب، بس هو قال لي كلام عمري ما سمعته منك، خلاني احس اني لسه عايشة. أنا عارفة إني غلطت، بس أنت السبب يا وليد، إهمالك ليا هو اللي وصلني هنا. وليد، سامحني، بس أنا مش قادر أعيش بالكتمان أكتر من كده. أنا بحب نهاد وبموت فيها. عارف إنك جوزها وصاحبي، وعارف إن الدنيا كلها هتعتبرني غلطان وخاين، بس أنا قلبي مش بإيدي. حاولت أبعد، حاولت أهرب من إحساسي، بس فشلت. أنا بقولها قدامك دلوقتي، يمكن تقتلني، يمكن تطردني من الحارة، بس أنا مش ندمان إني حبيت. نهاد علمتني يعني إيه حب، حتى لو كان مستحيل. انت ايه يا محمود؟ انت اتجننت؟ انا كنت بعتبرك زي اخويا، تدخل بيتي وتاكل من اكلنا وتشرب معانا، وفي الاخر تخوني مع مراتي. انا مش هسيبك ومش هسيبها. الليلة دي هتكون اخر مرة حد فيكم يتكلم. انا هعلمكم يعني ايه تمسوا كرامة وليد. كفاية يا وليد، كفاية ابني. محمود غلط بس القتل مش هيصلح حاجة. سيبني أنا أتعامل مع ابني. هنسيبه ونبعده من هنا، مش هتشوفوا وشه تاني. يا ولدي، ما تخليش الدم يلطخ الحارة. الغلط اتعمل والفضيحة بقت على بابنا، بس لو في نقطة دم نزلت مش هنعرف نرفع راسنا تاني أبداً. أنا السبب في كل اللي حصل. لو كنت راضية بحياتي من الأول ما كنتش هفتح باب لمحمود. أنا ضيعت نفسي وضيعت الكل معايا. يمكن نهايتي تبقى الوحدة، يمكن أبقى عايشة من غير حب ولا راجل، بس اللي متأكدة منه إن الليلة دي مش هتنساها الحارة أبداً. الحكاية دي هتفضل سر بيطاردني العمر كله. أنا خلاص ما عدتش قادر أتحمل كلمة زيادة. الكرامة عندي أغلى من أي حاجة. إزاي تبص لمراتي يا محمود؟ إزاي تخون العشرة والجيرة وصحبة العمر؟ أنا كنت فاكر إنك زي أخويا، وكنت بدخلك بيتي من غير ما أفكر، لكن واضح إن الشيطان لعب في دماغك. والله ما هسيب حقي، ولا هسيب مراتي اللي خانتني معاك. الليلة دي لازم تنتهي، يا أنا يا أنت. وليد، قبل ما تاخد قرارك اسمعني كويس. أنا غلطت، أيوة، وما بنكرش، بس مشيت ورا قلبي، واللي جوايا كان أكبر مني. أنا ما كنتش بدور على خيانة ولا على كسر كلمة شرف. أنا كنت بدور على حب ضاع مني قبل ما يبدأ. نهاد هي اللي خلتني أحس إني إنسان وإني عايش. لو عايز تضربني، لو عايز تخلص عليا، اعمل اللي يريحك، بس خلي بالك إن القتل مش هيمسح اللي حصل. يمكن تقتلني، بس عمرك ما هتقدر تمحي الحب من قلبها ولا من قلبي. كفاية، كفاية انتوا الاتنين.
أنا السبب في كل اللي حصل، وأنا اللي هتحمل النتيجة. محمود ملوش ذنب لوحده، وأنا اللي فتحت له الباب وسمحت لنفسي أضعف. وليد، أنت عمرك ما اهتميت بيا ولا سألتني أنا عايزة إيه، وأنا كنت جعانة الكلمة حلوة والحب، ولما لقيتهم عند محمود ضعفت. أنا غلطانة وأستاهل أي عقاب، بس ما تخلوش الغلط يوصل لدم. لو في دم هينزل الليلة يبقى أنا الأولى اللي تدفع التمن، مش محمود ولا غيره. يا ناس اسمعوني، أنا مش قادر أشوف بيتي بيضيع كده قدامي. محمود ابني الوحيد وأنا ربيته على الصح، لكن الحب أعماه. أنا مستعد أخده ونمشي من البلد دي كلها لو ده هيريحك يا وليد. والله ما تشوفوا وشنا تاني، بس بالله عليكم ما تخلوش الغلط يوصل لدم. إحنا لسه جيران ولسه في عشرة وعيش وملح. القتل مش هيمحي الغلطة، بالعكس هيخليها فضيحة تتكتب للأبد. سيبني أصلح اللي اتكسر بدل ما نمشي في طريق ملوش رجوع. لا يا أبو محمود، الكلام خلص. الغلط اللي حصل مش مجرد نزوة، ده خيانة قدام عيني وفي بيتي. أنا مش قادر أستوعب إن مراتي اللي عشت معاها سنين خانتني مع واحد من جيراني. دي طعنة في القلب وعمري ما هسامح فيها. يا محمود، أنت اخترت السكة دي واستحمل نهايتها. أنا هخلي الليلة دي علامة لكل واحد يفكر يقرب من بيتي أو شرفي. وانت يا نهاد خلصتي من عيني دلوقتي. كنت مراتي وكنت ست بيتي، لكن من اللحظة دي انت غريبة عني. هتفضلي عايشة بعار الخيانة، والبلد كلها هتعرف انك بعتي جوزك عشان كلام ولد صغير. يا نهاد، سامحيني، كان نفسي أعيش معاكي حتى لو يوم واحد. محمود، يا وليد، أنت قتلت قلبين مش واحد. أنت خلصت على حياتي كلها. أنا ما قتلتش، أنا دفعت عن نفسي وعن شرفي. الليلة دي الناس كلها هتعرف مين هو وليد.